نقشة سليم. ايوه. ولدها فوق ظهرها وهي تلوج عليه. كل قبيلة فيها هبيله، وكان المتكلم مهبول يكون السامع عاقل. يحكيوا على مسطكة ودرويش عرسوا لولدهم عويقل، عطاوه العروسة اسمها متكتكة في الهبال تحوس. بدا العرس وحضرة الناس شتيح ورديح وتزغاريت وتعشيق، والعروسة مصدرة. ليلة عرسي ليلة عرسي وباش نتصدر في الكرسي، ليلة عرسي ليلة عرسي وباش نتصدر في الكرسي، ليلة عرسي ليلة عرسي وباش نتصدر في الكرسي، ليلة عرسي ليلة عرسي وباش نتصدر في الكرسي. كمل العرس وكل عروسة باللابسة لبسة ثقيلة عليها وهي مخصورة ومحصورة تستنى في الناس وقتاش باش يمشيو. كمل العرس، قراو الفاتحة، دخل العروس، صلى ركعتين سنة الزواج، قبلها من جبينها اللهم أني أسألك من خيرها وخير ما جبلتها عليه وأعوذ بك من شرها وشر ما جبلتها عليه. رقدوا في الفرش، هاك العروس تقول خذام نامة تهرس تعدى في الطويل والليل طويل. هاك الحمامة اللي بحضاها العروسة مخصورة قالت برا نمشي لبيت الستر وانا مخصورة ومحصورة ليلة كاملة، نمشي ليلة كاملة برا نمشي نسترع. خرجت من الصدار رابطين علوش بحبل، هو شافها وقام يبعبع. احشم قاتلو ما تفضحنيش راني ما زلت جديدة، وهو يبعبع. نحات له حوايجها قمجتها وهو باقي يبعبع، نحات حدايدها الصيغة نتاعها هو يبعبع. هي تنحي خلات كان مستر والكبش يبعبع. يقرب لك البهيم. خرجت سمعت حماتها ام العروس خرجت قالت له احشم مرت سيدك ما زالت جديدة بحذانا وانت باقي تبعبع، احشم مرت سيدك راهي هيا وجات امك احشم مني. والعلوش باقي بعبع. نحات حوايجها كل حما قعدت كان في مستر ربي والكبش يبعبع. هذا معزة. خرج حموها بو العروس اش بيكم؟ قالوا له راي الصورة هكا وهكا، قالوا ما تحشمش مرت سيدك امك هاو جابوك احشم فضحتنا راك. يتكلم في العلوش والعلوش باقي بعبع، هاو شاشيتي هاو برنوسي هاو جبتي قعدت كان في مستر والكبش بعبع. ايوه. هاك العروس بعد ما شبع بالنوم قام رمى ايده وما قاش العروس، قام يلوج فيهم يلقى امه وابوه والعروسه بحذا العلوش زنط. ما فماش مستر. قال يا ستار استر اش بيكم؟ قالوا ابوه الكبش هذا لا حشم لا من مرت سيده ولا من امه ولا من بوه، فضحنا في الليلة هذه. هاك نضرك العروس قال انا ما نعيشش مع المهبل هذوما وبرا خويا ما يساعدنيش هذا، كان انتم مازال ما عندكمش عقل انا مازال عندي عقل ويزيني ما هبلتوني وما نعيش مع المهبله. خرج مك البلاد وسافر البعيد وهو مسافر. أشوفك وين يا مهاجر قل لي بأي بلد صاير، قل لي بأي بلد صاير، أشوفك وين يا مهاجر، فراقك مو سهل عندي ولا هي أزمة وتعدي، تعالوا طيب الخاطر أشوفك وين يا مهاجر، أشوفك وين يا مهاجر، قل لي بأي بلد صاير. عدى جمعة لبرا قال برا نرجع نلقى لهمش يرجع لهمش العقل وخرجوشي من الهبلة. رجع يلقى ابوه حشاكم في ايده وتلو يحرك في سطل الزبله، قال له يا باي فاش تعمل؟ قال له لوج في وليدي، هو وليده يحكي معاه. قال هذا مازال فيه باله. مشى لامه يلقى في يدها قناره هي كالفتاشه اللي تيرميوها في البير يفتشوا فيها، وهي تدور تقول له تقول يا قناره وين وليدي وين وليدي؟ فاش تعمل يا ميمتي؟ قالت له لوج في وليدي، هو وليدي وليدها يكلم فيها. قال هذه مازالت فيه بالها. دخل الكوجينه يلقى العروسة تحل في الحكوك نتاع الفاح، تلفتت تلقاه وراه. قالت يا ميمتي وقينا ولدك. قالت لها وين لقيته؟ قالت له هو في حكة الكمون. قال لو ما زلت فيه بالها وانا ما يساعدنيش نقعد معاهم هذم. قالوا نعاود نخرج والشيء يهبل هذا. عنده الحق. يهبل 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 تكونسا سيدي. خرج لبرا قال ما عادش نرجع للهبال هذا. شال بلاد بليده يلقى بلاكه بلاد اسمها الديمقراطية. تونس. قال هذه تو تساعدني البلاد هذه، هذا اسم جديد وبلاد جديدة وروح جديدة. يلقاهم في عرس ديمقراطي، شدوه قالوا له احنا سياستنا نتداولوا على السلطة، واحسن حاجة انت ما زلت جديد لازمك تشد حاكم علينا وتعرس بينا. قالوا له شكون؟ قالوا لهم شكونكم انتم؟ قالوا له احنا الشعب. صدروا معاه وعملوا عرس ديمقراطي وهما يغنيوا له والكراسي يا بني فوضاني لعنة غير قيمة وغير معنى، فرعنة فرعون كفر نمرود والظلم التعيس، والسياسة يجوع شعب يزول من أجل الرئيس، والحكمنا كان طاغي عقل مفكوك البراغي، وما يهمه في المظالم والمآسي، والسياسة وهام في فكر السياسي. يا بني منحت عمري وفات عمري وشاب راسي، واهل الكراسي على الكراسي بلا عقول ولا فراسة، يدعوا فهم السياسة. أهل السياسة اليوم ثورة شعبنا قالت كلام عن السياسة، قالت إن الظلم غادر، إن صوت الشعب هادر، وإن رب الكون قادر يمحق أصحاب الكراسي والكراسي وكل سياسي إن كان يفهم. خلي كرسي الحكم واجلس مثل شعبك على الحصير، كون حر في أرض حرة وافتكر يوم المصير، بإيدك تحدد مصيرك بفكرك وشعبك نصيرك، بإيدك تحدد مصيرك بفكرك وشعبك نصيرك، تبني مجد وتزرع حقول الأمل بالتفاهم والمحبة والعمل، وما يهمك في الكراسي يضل شعبك والوطن، ويضل تاريخك زمن، وتزول وتزول الكراسي. كملوا كل الانتخابات، الشعب تعب برشا صف، وباش يحط يقيد وباش يحط صعبة في المحبرة وباش يصوت. روحك الشعب رقد تعب، رقد زادك الحاكم تعب بالانتخابات ويستنى في النتيجة لين تعداو للصباح. زرقت الشمس، زرك الحاكم ما يلقاش الشعب اللي يعرس به. خرج يلقى واحد تحت parasol والشعب الكل بحذاه، وينحيوا في حوايجهم وينحيوا في جلدهم وينحيوا في لحومهم، ما خلاو شيء ما نحوش. قالوا له هو خرج الشمس زارقه، قالوا له انت اقعد في الشمس ما عندكش حق تجي للظل. علاش؟ قالوا له انت حكومة الشمس يلزمك تتبرمزه وتخرج تلمع وتعطينا صوره باهيه، انت تظهر في التلفزة ولا تظهر للناس. هكا هاو الحكومة الصحيحة هي حكومة الظل. وكحكومة الظل واحد ينحيله في عينه ويعطيه يقول له باش نضوي لكم البلاد استاك بلاش يمنى، والاخر ينحي في صحة بدنه قال لهم باش نعمل لكم صحة، والاخر ينحي في ظهره قال لهم باش نعمل لكم قناطر، واللي فوقكم واللي تحتكم هاتوه باش نعمل لكم بنية تحتية، واللي حاجته بالماء يعصر في بدنه كالشعب ويعطيه باش يمشي لهم الماء، واللي حاجته بالغاز اللي عنده غاز في كرش ويسيبه باش يعطيهم الطاقة. حاسين الشعب ولا على العظم، ولات الكل هياكل عظمية تمشي على الأرض. قال هكا باش نبنيو البلاد احنا. قال انا هرب خرجت من بلاد المهبله جيت لبلاد المهبله. خرج لبرا ضرب جمعه ورجع. يلقى اك الشعب هو مازال يرضي فك حكومة الظل، وحكومة الظل تبعبع. محلي. ويلقى مشى للبحر، يلقى الناس ياكل عظمي ما عادش يعوموا على الصدر وفراشه وعلى الظهر. اللي يخرج في الماء يهبط اللوطه. اش تعملوا؟ قالوا من لوجوا في الديمقراطية. خرج البر، قال برا يلقى الزبله والذبان والناموس والناس الكل تلوج في الزبله. اش تعملوا؟ نلوجوا في الديمقراطية. يلقى الطرقات فوضى وفما زحمة في المرور، الناس الكل شفتوش الديمقراطية. مشى ل terrain كورة باش يتفرج، يلقى الجمهور يقلع في الكراسي يلوج في الديمقراطية. الجوارات في عوض يلعبوا الكورة يقلعوا في ال gazon يلوجوا في الديمقراطية. هبل، قال هذي وين ولا هو معاهم وين الديمقراطية؟ وكيما قال الفاهم، انا واقف على رواحتي وجا راجل هز كعب عظام ومد كعب حلوة فلي، قال لي ذوق المقراطيه، انا ماني مش موالف بها حرقتني. التو يلوجوا في الديمقراطية ولا حد قاها، واللي يلقاها بالله يراسلنا ويبعث لنا في اقرب وقت، فهمني، يقول لنا وين الديمقراطية. وكيما قالوا واحد مصارن وتتكركر، والاخر يقول له اعطيني شوية للقطوسه.